متابعينا الأعزاء، نأمل منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم جديدنا أولا بأول. ظهرت زوجة النجم المصري المحترف بصفوف فريق ليفربول الإنجليزي محمد صلاح لأول مرة بشكل رسمي إلى جانب ابنتهما ليتقاسما معه لحظات الاحتفال بالفوز بجائزة الحذاء الذهبي كأفضل هداف للموسم في الدوري الإنجليزي الممتاز، وهو ظهور نادر للسيدة التي يفضل صلاح عدم إغراقها بأضواء الصحافة، ما يزيد جرعة الفضول حول من تكون. والتقطت الكاميرات صورا لصلاح برفقة زوجته ماجي محمد صادق وابنتهما مكة في ملعب ليفربول، ولا طالما أبعد اللاعب المتألق حياته الخاصة عن وسائل الإعلام، وكانت أغلب الصور التي تجمعهما قد التقطت بشكل عارض. وسبق أن ظهرت زوجة أفضل لاعب في أفريقيا بجانب زوجها خلال حفل الاتحاد الأفريقي، ورصدتها الكاميرات في مدرجات ملعب الأنفيلد خلال مباراة ليفربول ضد إيفرتون في كأس الاتحاد الإنجليزي، وكان هذا أول ظهور لها أمام وسائل الإعلام، وكان حدثا مثيرا للاهتمام. كذلك فإن تسليط الضوء على زوجة صلاح أثار نقاشا متوقعا عن حجابها وطريقة لبسها المحافظة، كما سربت صورة لها إلى جانب زوجها في سيارة ومعهما مكة، وأثارت الصورة جدلا واسعا إذ انتقد البعض جدية الزوجة في الصورة، بينما دافع آخرون بقوة عن حق العائلة بعدم التدخل في خصوصيتها. وارتبط اسم صادق بصلاح في الإعلام عام 2013 بعد حفل زفافهما في أحد فنادق القاهرة الجديدة، ومنذ ذلك الوقت والصحافة تنقب حول حياتها. وماجي محمد صادق زميلة محمد صلاح في المدرسة في قرية بسيون بمحافظة الغربية، بدأت علاقتهما بالزمالة والصداقة، ثم تطورت إلى حب كلل بالزواج عام 2013. وتحدث صلاح عنها للإعلام قائلا إنها من أكثر الأشخاص المظلومين في حياته بسبب طبيعة عمله، واعترف لها بالدعم الذي يساعده على التقدم والتفوق. وعلقت الإعلامية شريهان أبو الحسن عبر برنامج ست الحسن على قناة أون إي على انتقاد البعض في مواقع التواصل الاجتماعي لطريقة ظهور زوجة محمد صلاح في حفل تكريمه بالفوز بالحذاء الذهبي، قائلة: ماجي محمد صلاح سيدة محترمة ورقية وخجولة، ومن المؤكد أنها دعمته ووقفت بجانبه ووفرت له بيئة مريحة للتركيز حتى يصل لهذا المستوى المتقدم من النجاح. وتابعت: من المؤكد أن زوجة محمد صلاح دعمته بقدر كبير من الاهتمام والاحترام، وهي عظيمة، وأحد الأسباب الهامة أنه يظهر بالمستوى الراقي والرائع. أما مسألة ملابسها وألوانها فهو أمر خاص بها، ولا يحق لأحد توجيه الانتقادات لها. واتفق معها الشاعر والفنان أمير طعيمة، حيث انتقد الهجوم الذي شنه البعض على زوجة محمد صلاح نجم ليفربول. وكتب أمير عبر حسابه على فيسبوك: كم التعليقات على صورة محمد صلاح وزوجته المحترمة تسبب الغثيان والقيء، استظراف حكم على سيدة إنها نكدية لمجرد إن في مريض نفس التقط لها صورة وهي غير مبتسمة ولا تدل على أي شيء، إلا إننا ما بقيناش بنحترم حد، لا اللي بيعكنن علينا ولا اللي بيفرحنا، ده غير التعليقات العنصرية والسخرية والأمارات اللي بيقيموا جمالها وبيختاروا له عروسة على كيفهم. جدير بالذكر أن أمير طعيمة هو مؤلف الأغنية الشهيرة أنت أقوى من المخدرات التي قدمها الفنان محمد حمائي بصوته ضمن الحملة الدعائية الجديدة لمكافحة الإدمان، والتي يقدمها دائما محمد صلاح. كما خطفت مكة ابنة النجم محمد صلاح الأضواء وحظيت بتشجيعات كبيرة من جماهير ليفربول عقب نهاية مواجهة الريدز وضيفه برايتون حين دخلت إلى أرض الملعب خلال مراسم تكريم والدها. وبعد نهاية المباراة بفوز ليفربول برباعية نظيفة سجل منها الفرعون المصري هدفا وصنع آخر، نزلت مكة إلى أرضية ملعب أنفيلد وبدأت في مداعبة الكرة وسط هتافات وتشجيعات كبيرة من الجماهير. وعندما انتزع صلاح الكرة من ابنته مازحته الجماهير بإطلاق صفيرات الاستهجان له في لقطة طريفة، واضطر صلاح للاستجابة لمطالب الجماهير واعتذر لهم تاركا الكرة لمكة مجددا والتي ظلت تركض بها داخل الملعب.
وتسلم محمد صلاح بعد نهاية مباراة فريقه أمام برايتون جائزة الحذاء الذهبي لأفضل هداف في الدوري الإنجليزي الممتاز هذا الموسم برصيد 32 هدفا، كما انفرد بلقب الهداف التاريخي خلال موسم واحد في البريمير ليج المكون من 38 مرحلة. وعلقت صحيفة ديلي ميل البريطانية على ظهور مكة ابنة محمد صلاح مع والدها بالقول إن هذه المرة الأولى التي يحرص اللاعب الدولي المصري على إشراكها في مناسبة عامة أمام الجماهير. وأضافت أن جماهير ليفربول كانت سعيدة جدا برؤية مكة البالغة من العمر 4 سنوات داخل ملعب الأنفيلد وهي تداعب الكرة وشجعتها بشكل كبير كلما لمست الكرة، في إشارة تدلل على المكانة الكبيرة التي يحظى بها محمد صلاح في قلوب جماهير الريدز. وشددت الصحيفة على أن محمد صلاح حرص على إطلاق اسم مكة على ابنته وهو اسم المدينة الأقدس في الإسلام تأكيدا على تدينه والتزامه، مشيرة إلى أن مكة ولدت في بريطانيا وتحديدا في مستشفى ويستمنستر غرب العاصمة البريطانية لندن خلال الفترة التي كان يلعب فيها بصفوف نادي تشيلسي.